السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله جبت لكم لاباط صابلي غادي نصايبو بها لي طارت. عندنا 100 غرام ديال الزبده مارغرين اولا زبده سبيسيال اللي بغيتو. عندنا 200 غرام ديال الدقيق بيضه و100 غرام ديال السكر كلاصي، يعني قد السكر كلاصي قد الزبده. والقياس ديال الدقيق هو القياس ديال الزبده مع السكر كلاصي، يعني 200 غرام. كنخدموا الزبده مع السكر كلاصي، كنعجنوهم بحال هكا، كندخلوا داك السكر في الزبده، كنخدموها مزيان حتى كيدخل لينا السكر في الزبده كامل. من الاحسن نخدموا بيدينا باش نتاكدوا بلي الزبده تخدمات لينا مزيان هي والسكر كلاصي. وهنا من بعد ما ضفنا البيضه ديالنا وقبصه ديال الملح، طبيعه الحال من بعد ما خدمنا الزبده مزيان مع السكر كلاصي ضفنا عليهم البيضه وقبيصه ديال الملح، كنخدموهم بحال هكا، كندخلوا داك البيض في الخليط ديالنا. واخر حاجه كنضيفوه هي الدقيق اللي كنضيفوه بشويه بشويه حتى كنكملوا. صافي هنا من بعد ما خدمنا البيضه مزيان غادي نبداو نضيفو الدقيق. ديما لي بات صابلي بحال هكا كنضيفو الدقيق بشويه بشويه، ما كنديروهش مره واحده ولو يكون معبور. حنا كنخدموا الدقيق وحنا كنجمعوا الجوانب ديالنا باش لاباط تجينا كلها بحال بحال. صافي هنا نضيفوا الكميه اللي بقات، ونحاولوا نجمعوا لاباط ديالنا ونحيدوا هادشي اللي كاين في ايدينا. وهذه كتكون هي لاباط ديالنا، كنحاولوا نجمعوها واخا تبان لكم باقي كتلصق ماشي مشكل. دابا غادي ندوزو باش نسرحوها ونعمروها في لي مول ديالنا اللي غادي نعمروهم من بعد. هنا كناخذوا لاباط ديالنا كنرشوا سطح العمل بحال هكا بالدقيق مزيان، وكناخذوا المدلك ديالنا وكنحاولوا اننا نسرحوه. طبيعه الحال كنعاونوا بالدقيق باش ما تلصقش لينا لاباط من التحت ومن الفوق بهذه الطريقه. وكنجيبوا اي قطعه دائريه عندنا وكنقطعوا بها على حسب الحجم ديال الليمون اللي عندنا. بحال هكا كناخذوا القطعه ديالنا وكنقطعوا دوائر على حسب الليمون اللي عندنا بهذه الطريقه. وفاش كنكونوا راشين الدقيق راه دغيا كتهز لينا لاباط وكنعمروا بها ليمون ديالنا. من بعد ما كملنا العجين ديالنا وصايبناه في ليمون ديالنا كيخرجوا لينا 8 من هذا القياس هذا كبير و6 من هذا القياس صغير. كناخذوا شوكه ديالنا وكنبيكيو هذا الليمون، ومن الاحسن ندخلوهم للمجمد يرتاحوا واحد نص ساعه حتى ساعات المكانه، عاد نخرجوهم يطيبوا ومن بعد نعمروهم. وهنا من بعد ما بكيناهم كلهم بهذه الطريقه غادي ندخلوهم للثلاجه يرتاحوا واحد نص ساعه ونخرجوهم من بعد باش نديروهم يطيبوا.
وهنا في هاد الاثناء ملي دخلنا لي طاخ ديالنا الفريغو باش يرتاحوا كنحضروا الكريمه اللي غادي نعمروهم بها. عندنا نصف لتر من الحليب، 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، و 2 معالق كبار من بودره كريم باتيسير. غادي نخلطوا الكل بحال هكا. الحليب بطبيعه الحال يكون بارد بهاد الطريقه، ومن بعد نشعلوا ليها طيب. غنبقاو نخلطوا الخليط ديالنا بحال هكا حتى يعقد، وديك الساعه نعمروا به لي طاخ ديالنا. وهنا ملي كيبدا الخليط ديالنا كيعقد بهاد الطريقه كنطفيو عليه. بالنسبه لهاد الكريمه اللي بغى يضيف عليها الفاني ولا قشور الليمون اولا قشور الحامض، اللي بغى ينسمها بشي حاجه يقدر ينسمها صافي. من بعد ما كيولي الخليط بحال هكا ثقيل كنطفيو عليه وكندوزو باش نعمرو دابا لي طاخ ديالنا عاد ندخلوهم يطيبوا. هادو هما لي طاخ ديالنا من بعد ما عمرناهم. دابا غادي ندوزو باش ندخلوهم الفران يطيبوا. من بعد ما ديمو لينا لي طاخ ديالنا، بالنسبه لهادو اللي درنا ليهم التفاح واللوز افيلي غادي ندهنوهم بشويه ديال العسل اولا الناباج اللي متوفر عندكم بهاد الطريقه. كندهنوا هاد التفاحات اللي دايرين صافي. وكناخذوا هاد الشوكولا فيرميسيل كنديروا شويه هنا في الجناب ديال لي طاخ ديالنا. بهاد الطريقه. وبالنسبه لهادو اللي خلينا وما زوقناهمش غادي نديرو عليهم حبيبات ديال البنان، طريفات البنان بحال هكا اللي قطعناها هكا بشكل طولي. وبالنسبه لهادو اللي بقاو انا اختاريت ندير لهم شوكولا بحال هكا. وهاد الصغار حتى هما غنديرهم بالبنان. المهم مزيان كيبقى اختياري وكل واحد على حسب الذوق ديالو على حسب شنو متوفر عنده في الدار. وهادو كيكونوا هما لي طاخ ديالنا من بعد ما وجدوا. كنتمنى يعجبوكم وتجربوهم وتزينوا. درت شي حاجه اللي بسيطه. ما تنساوش كيف ما ديما ديروا لايك وكومنت وبارطاجيو الفيديو.